عليكم الاخوان، انا اللي لحت الفيديو ديال البارح ديال عملية السرقة اللي تمت في سيدي مومن، اللي احداث السعادة اللي تسرقات فيها المدام ديالي وواحد الدريه. المدام ديالي تسرقات بالضبط في هاد البلاصة. مني بغيت نشوف الفيديو وجات السلطات بغاو يشوفوا الفيديو، قال لك السيد راه ما كاينش، ما جاش بنهار الحد، قال لك راه ما خدامش، كيخرج مع 10. اليوم اثنين جيت باش نشوف السيد، تلاقيت بيه، قلت ليه راه بغيت نشوف الفيديو، راه اللي وقع هو اللي وقع. السيد نكر، قال لك الكاميرا ما خداماش، الكاميرا ديال بيترومي كامل ما خدامينش. راه ماشي معقول، راه ما يمكنش، راه impossible باش يكون station كبير والكاميرات اللي عنده ما خدامينش. يعني كذب عليا، ما بغاش يتعاون معانا، حيت الفيديو ديال البارح الاخوان كانت فيه الصورة ديال هذوك المجرمين ما واضحاش، وكان هذا الفيديو كون عطانا كان غتكون الصورة اوضح، وكنا غادي نوصلوا لهاد المجرمين. والله حتى داخل الاخوان بنادم ما بقاش فيه انسانيه. وروني الاخوان شنو ندير.